جيبلي عباية وخلى غطي، جيبلي العباية. أبد مو قبول جوابك. جيبلي العباية على كيف ايوه، جيبلي العباية وخلى غطي، جيبلي العباية. صدرك ولا كيسي عاطي. ايوه جيبلي العباية ما كحاه عمتن زينب آيات امهات الاحاه. وين كنت؟ فدوه بعد بعد بعد. جيبلي العباية. الله يحفظ صوتك. أخاف الشمس باكر تطلع عليه، أو جيبلي العباية. شيل على رجليك، شيل على رجليك، شيل. أحاه جيبل، شيل على ركبتك، شيل على ركبتك. أخذ حاجتك عمي. أو جيبلي العباية. شوية يعطي صوت. ملا صوت عالي واضح، صوت عالي واضح. يلا روحي عاشت ايدك ملا هذا. او جيبلي العباية ردق عيد بستة، جيبلي العباية ردق عيد بستة. نام تعبان اخوي ولا حد قاعدة. قولي احا ايه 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 ايه. انا ما يستعبان اخوي لا حد قاعدة. اذا حد الشمر لحسين خل رده، جيبلي العباية خله. ما سمعت بعد بعد. على صوتك يحفظ صوتك. عيديها. جيبلي العباية صح السلام. أو قوما نودع نصا نصات، إذا نبكي على أخوي نبكي يا بسكوت. لا عندي شفن ما عندي تابوت، وش ما عندي شفن ما عندي تابوت. والله خويا حتى خاطي الشمس حتى السلم تنطر. جمرة بقلوبكم القوا ويانا يلا. خافي الشمس باكر تطلع عليه، جيبلي احاه احاه احاه. جيبلي العباية رقية ردت لابوها. عمّا يا رقية ابوك عوفي، عمّا يا رقية ابوك عوفي، أرد بيك الفجر ونسلم عليه. حقي اي اي أرد بيك الفجر ونسلم عليه. إذا بوت العصر لما تشوفي، ما ينحيني أبوي غطيه. ساعديني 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 ملا. هاي الليلة بس يرجع لك، مستحيل يرجع لك. هاي الليلة الملا قالت لي صوت ما عندي خويا، شلون بيا باكر؟ قلت لها بالدايره الطبين يم الحسين وشوف ادعن لها. هذا صوتها شوف شلون انفتح الليلة. والله البارحة ما عما الله يعينك. اللهم يشافي عناد ابن منعه. اي والله هاي اللي محتاج هذا. يشافي مروه بنت القاضي حق محمد وال محمد. وانتم بعد حبيباتي ادعوا لي ما عندهم ذريه وانا من عربهم. اللهم يفرح قلوبهم، يقر عيونهم بحق محمد وال محمد. اللهم صل على انت اللطمتش الحلوه ما ينشبع منها، بس حاره عليك انا ان شاء الله ماكو حاره زياده. اي اريد لطمه توصل. يا زينب عما الله يعيني. الله عليك الله عليك يا زينب. اسمع ولا بسام، اسمع انت هذا عما الله يعيني. يا زينب عما الله يعيني. قاعدة انا امشي عليها كان زين. خلي حق النساء على النساء وتحملني شويه. قعدا خالتي من رايتي الواقفه يا حبيبه. قعدا ليش ما قعدت؟ قل له باكر يا عم نشرد مني. هاي قصيدتي وقريتها ببيوتنا. صيحا يا زينب باكر يا عم نشرد مني. الله باكر الخيمه تصير دخان وحق زينب اكو حضور، وكسر الضلع الزهراء اكو حضور زينب وياك. راحت لابو فاضل ايش قالت له؟ كونك عدل بس قوم وياي يا زين. عيديها ولا عيديها. هاي مو قوية يا زينب، اريد يا زينب توصل للشام. كونك عدل بس قوم وياي. يوجع لي قلب بنومتك هاي. اها يوجع لي قلب بنومتك هاي. قالت له ابو فاضل عباس ظلت خيمه وحده. انتم بالاطراف كلكن حبيباتي الزينبيات، كلكن صديقاتي وخياتي وتاج راسي. صيحا يا زينب كونك عادل بس قوم وياي. يوجع لي قلب بنومتك هاي. لبسوا هدوم الحسين وجو الزينب. ايه يردون يشوهونها. تقول له لبسوا هدومك وانا فزيت. لبسوا هدومك وانا فزيت. عمو وتبشرت حسبان رديت. قالت له ابو فاضل ظليت بس خيمه وحده. او لا تحترق وتصير شده. يقولوا لها ياها انت خويا ومني. قلت لهم من ما شافها حسين. كونك عدل بس قوم وياي. او يوجعني قلب بنومتك ها صدرك. يا زينب اما الله يعيني. كل شيء واحد صوت. اصيح صاحوا وصيح وراي. صاحوا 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 صاحوا. عباس ظلت خيمه وحده. موبايلك موبايلك صاحة موبايلك. قعدي قعدي لا تقومين، تقومين وتكسرين المجلس. قعدي. لا قعدي ابويا قعدي قعدي رحم الله والديك. صيحة وراي. صاحوا صاحوا صاحوا. صيحوا ذن الخارجيات. صاحوا صاحوا. جاقوا كون احنا عزيزات. صاحوا جاقوا كون احنا. ساعديني. اي يا زينب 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 زينب. لبسوا هدومك وانا فزيت. زينب زينب زينب. وتبشرت حسبالي رديت. امهاتي واكبر مني، ما يحتاج اسولف لك. عوف اخوك، عوف ابوك، لا ترحين الصديق، لا ترحين القرابة، لا ترحين الاخو، لا الام. مصباح السبت لبس عباتك وطلع الى العباس. توقفين قبال ابو فاضل وين؟ ويا اذان الظهر. قل ابو فاضل ها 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 الى همك تجيل وباقت الانفاس، ولك لا تمشي البشر لا تدق باب الناس. شل بالناس عالين بصيتكم يا بخت هموم قلبك يطلع العباس. شنو؟ اخذ هموم قلبك واطلع العباس. مو قوية. اخذ هموم قلبك واطلع. الله بعد بعد. اخذ هموم قلبك واطلع العباس. او حلفة بالمشت من غير حراس. يقضيها عباس الحاجة، عباس عباس الحاجة، عباس الحاجة، عباس الحاجة، عباس الحاجة. اليوم يوم العباس يا زينب، اليوم يوم العباس، اليوم يوم العباس، اليوم اقعد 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 لا تتعبن، قاعد عليك انا العباس زينب الحزنانة اليوم يوم. اللهم شافي بحق محمد علي بن فخرية. صيح صيح صيح. اليوم اليوم يوم العباس، اليوم يوم العباس. إلى الوداع سيد، إلى الوداع، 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 إلى الوداع. الله الله حسين وينه؟ الله الله حسين. عيديها. الله الله حسين وينه؟ حسين حسين صيح. حسين حسين. يا الله وشافي علي بن فخرية يا الله وجهاد. اللهم نسألك بحق محمد وآل محمد. كمل دعاء الفرج قاعد امشي عليك. ارفع ايدك للدعاء. ثمرة المجلس. لحظة لا تطلعين اذا ما تاخذين ثمرة المجلس. لحظة ابو بعض اعطيني مجال. اللهم بغربة الحسين، بنحر الحسين، بجفوف العباس، بغريب كربلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء. إلهي لا تدع لذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، قعدي، ولا رزقا إلا بسطته، قعدي، ولا غائبا إلا رجعته، ولا شملا إلا جمعته، يا ستار العيوب ويا غفار الذنوب. دعاء الفرج وانت قاعدة. اللهم قل وليك صلواتك عليه في هذه الساعة وليا وقائدا ودليلا حتى تسكنها وتوداه فيها ثلاثة مرات في أعلى الأصوات الصلاة على محمد وآل محمد. أنت قاعد. وأنت قاعدة لحظة. رحم الله من تقرأ سورة الفاتحة إلى روح المرحوم خادم الحسين سيد جاسم الطويرجاوي، أول سنة جو التراب تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد. قل له هنا تعال السدر مال السيارة، كمل دعائك كمل دعائك، تعال هنا صلوا على محمد. تعال هنا على السيارة ملا، تعال لهنا إلي، تعال هنا والله، تعال هنا ملا.